بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. على بركة الله نكمل في درس صفات الحروف، وننتقل إلى الصفة الثانية وهي صفة الجهر. وهذه الصفة هي ضد الهمس. والجهر هو قوة التصويت بالحرف. الجهر هو قوة التصويت بالحرف، وحروفه أي حروف الجهر ما تبقى عن حروف الهمس العشرة. حروف الهمس العشرة ما تبقى عنها من الحروف فهي حروف الجهر، يعني الحروف الأبجدية 28 نحيد منها 10 اللي هما حروف الهمس، يبقوا لنا شحال؟ 18 حرفا. هذه الحروف 18 هي حروف الجهر. وحروف الجهر تتصف بقوة التصويت عند النطق بها. لماذا؟ لأن النفس لا يجري معها بتاتا، لأن النفس لا يجري معها. فإذا قلنا سابقا أن صفة الهمس هي ضعف التصويت بالحرف، أي أن الحروف العشرة حثه شخص فسكت حروف الهمس تتصف بضعف التصويت. لماذا؟ لأن النفس يجري مع هذه الحروف العشرة التي هي حروف الهمس. أما حروف الجهر فضد الهمس. الجهر حروفه 18 تتصف بقوة التصويت. لماذا؟ لأن النفس لا يجري مع حروف الجهر. فمثلا الباء إب، فالباء يسمع له صوت قوي. لماذا؟ لأن النفس لا يجري معه. كذلك الجيم إج، اللام إل، النون إن، القاف إق، وسق على ذلك ما تبقى من الحروف 18. فهي كلها ذات تصويت قوي مع تفاوت يسير فيما بينها. إذن نكتفي بهذا القدر. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على حبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.